مو حاقد، هيك بحب يعذبني. على فكرة محمود وبيسان شغل الأولاد الصغار، كل يومنا هيك عم نتخانق. يلا خير، لهم تصبحوا على خير. رجع. باي، على السلامة. مع السلامة، باي باي. أنا كحماية رح نشف وشي فيه. نعم. وين تليفوناتي؟ تليفوناتك مع مالك عم ماشي يا حبيبي. والله ما بطلع من هون الا معي تليفون. يلا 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 على بيتك. لو سمحتي اعطيني. ورجاء رجاء لهون ما عاد بدي التليفون بيسان، اعطيني التليفونات وين؟ اي بسان بسان هربت. والله شغلي بوقف بعدين. جوا يا بتعرف كلمة السر؟ بتعرف كلمة سر موبايلاتك؟ بيسان؟ خدي معي، افتحي باب. يا بيسان، بيسان. بتعرف كلمة سر موبايلاتك؟ لك تعي تعي بدي افرجيك الصورة، عم حضر لك هدية كثير حلوة.